Azul السلام bonjour اقلغ سين les supporters وهراني ديال زلان وقبل الماتش نعدى داري في بنارو من نوفمبر اخلغ اتن نستقسي غاف الماتش كينيا. Azul. السلام عليكم. السلام عليكم. لاباس؟ ça va الحمد لله. وانتم جيتوا ما تعبتوش ولا؟ ça va شويه يا راك عارف. جيتوا déjà من وهران لهنايا؟ وهران لهنايا. اشحال الساعه؟ درنا شحال؟ قلعنا 11 ساعة الليل، وصلنا 4 تاع الصباح، 4 تاع الصباح Alger، عاود من Alger عاودتوا لهنا. قلعنا 7 وصلنا 8 ونص. ما عييتوش؟ شوية يا راك شوية. ومازال على جال اللوغو باينة باللي نعيو normal. راكم مزروب les 3 points تاعي، استنى نسقسيوكم. سقسينا معليش. معليش le meilleur l'emporte، هذا حنايا نقولوا هكذا، que le meilleur l'emporte، c'est-à-dire اللي meilleur qui gagne، meilleur qui gagne، meilleur qui gagne، هذه هي. تاع اليوم خصنا 3 points، ما كاين ni meilleur. c'est vrai c'est vrai، انتم يخصكم اكثر من la JSK. صحيح c'est vrai، c'est une réalité. نقاط شي 3 points. اخويا واش نقول لك، حنا ثاني نسحقوا 3 points parce que نخافوا واش جاي. بالك خطره جاي كيما انتم l'USMA تجي عندكم، عندنا حنا نروحوا عندهم. فهمت كيفاه؟ حسابات كاع فيها حسابات. واش من la force المولوديه انتم زعما؟ غير مول ديالي ما طيحش وصاي. ها؟ غير مول ديالي ما طيحش وخلاص هذا ما كان. ان شاء الله ما نطيحوش. mobilisation générale شفت بزاف من اخويا. واسمك؟ محمد. محمد فتحي. فتحي اخويا، ان شاء الله نفرحوا كاع. الله يحفظك الحاج. بالك نديروا match nul بالك. ما شاء الله اخويا مرحبا بكم في تيزي وزو. ان شاء الله نجيو عندكم ثاني. ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله ثاني مرحبا بكم عندنا. ان شاء الله ما تطيحش المولوديه. ما كيما la JSK كيما المولوديه. المولوديه c'est un grand club شويه صعيبه، لو كان طيح ماشي حاله. معليش جات période كيما هكا، بصح ان شاء الله تتسقم. جات ظروف نولوا ان شاء الله. ان شاء الله تتسقموا ان شاء الله ونعاودوا نولوا كيما كنا ان شاء الله. بدات تولي المولوديه، بدات. لا بدات. العام الجاي. العام الجاي باذن الله. ان شاء الله. هذا العام والعام الجاي بوديوم. دخول العام الجاي رانا في البوديوم مع بعض. ما شغل غادي ندخلوا دخله ان شاء الله ما يتوقعوهاش كاع les équipes. très bien اخويا، الله يعاونكم صحة. هذه هي، مرحبا بكم. ان شاء الله تكون غير الروح الرياضية، هذا ما كان. ان شاء الله ان شاء الله. ميرسي، هيا بقاو على خير. سلامة.